ملف دائما هذا الناس كي غالبا، انا مازال بعدا في رايي مازال الناس ما ساقوش خبر بان كاين هاد البرنامج اللي دارته الحكومه، وهذاك الشيء باش ارتأيت انني نقسم هذه المعلومة هذه مع المواطنين، حيت هذه المعلومة كتعلق بالمواطنين كلهم، ولكن في نهاية المطاف اللي غادي يستافدوا اكثر هما الناس اللي في وضعية هشه، اللي في وضعية الفقر والضعف المادي المالي. غادي نشرح. الحكومة دارت واحد المشروع قانون اللي صبح دابا قانون، اللي هو 1872، اللي كيتعلق بخلق واحد السجل الوطني للسكان وسجل اجتماعي موحد. هاد المشروع هذا هو انه كيخص كل مواطن مغربي او اجنبي في المغرب، قاطن في المغرب، مقيم في المغرب، تيخصو يمشي دابا للادارات الترابيه ديالنا، يعني الجماعات، المقاطعات، بعض المرافق خصوها فقط لتلقي التسجيلات ديال الاشخاص. شنو كيمشيو؟ كيمشيو يتسجلوا، تيقول له سيدي انا جيت بغيت نسجل في السجل الوطني للسكان. اذن هذا السجل الوطني للسكان تقييد جميع الافراد بالفرد. ملي كيتسجل تيمكن له اولا يدخل في واحد الموقع، كيدير المرحلة الاولى، كيعمر واحد الاستماره. ملي كيعمر داك الاستمارة تيعطيوه موعد فين يمكن يمشي للاداره، وكيقولوا لها الادارة اللي يمكن تمشي ليها اللي قريبه لك للسكن ديالك، وغتمشي وغادي تعطي المعلومات اكثر، يعني تزيد تزكي وتغني هذوك المعلومات اللي عطيتي في ذاك الاستماره. من بعد كيعطيوك واحد المعرف، يعني رقم، واحد الرقم كيعطيوك بحال اللي كنعطيو رقم ديال البطاقة الوطنية عندنا غير واحد، بحال اللي كنعطيو الرقم ديال الضمان الاجتماعي عندنا غير واحد. هذا السجل الوطني ملي كنسجلوا فيه للسكان كيتعطى لك واحد المعرف سميتو معرف رقم المعرف المدني والاجتماعي، كيتعطى لك هذا الرقم. ملي كدير هذه المرحلة الاولى ديال تتسجل في السجل الوطني للسكان، كدوز المرحلة الثانية اللي هي التسجيل ديال الاسر، اللي كتدخل عاوتاني كدير التسجيل فاش تتقيد في السجل الاجتماعي الموحد. المرحلة الاولى السجل الوطني للسكان، والمرحلة الثانية السجل الاجتماعي الموحد. هذا السجل الاجتماعي الموحد كتقيد فيه كل الاسر المغربيه، والقانون 72 18 اعتبر بان حتى العازب اللي ساكن بوحده في دارو اعتبره اسره، وبالتالي يمكن له يتسجل حتى هو. ان هاد المعلومات ملي كتجي كتعطيها لهم راه كيدخلوا معاك في التدقيق والتفاصيل ديال حياتك، فين ساكن، واش كتملك الدار، واش ما كتملكهاش، واش جالس في براكه، واش اقامه اللي استفدتي منها في واحد الشقة اللي تم خديتها في اطار الاستفاده، واش عندك التليفون، واش عندك التليفون المحمول، واش عندك الانترنت، شحال عندك من تليفون محمول في الدار، شحال بكم في الدار، اش كيدير الراجل، اش كدير المراة، اش كيديروا الوليدات، اشنو السن ديالهم، اشنو كيخدموا، شنو نتوما كتخدموا، المستوى الدراسي، واش كتملكوا شي حاجه، واش عندك شي حساب بنكي، اشنو عندك في الدار، شحال من بيت عندك، ثلالج عندك، صبانه عندك، تلفازه شحال من تلفازه عندك، ماريو عندك، الجليج في الارض عندك، الدص في الارض عندك، السيمه عندك، كل شيء كيدخلوا فيه بالتدقيق. وكيديروا لك واحد الصورة بالنسبة للاطفال اللي كيتعداو 5 سنين، كياخذوا منك البصمات وكيديروا لك حتى واحد الصورة قزحيه للعين، يعني بصمة ديال العين ديالك باش ما يكونش هناك تزوير. وعلاش قلت هاد التفاصيل؟ حيت الناس انتقدوا بزاف الحكومة فيما يتعلق التجارب اللي عرفناها ديال الدعم. مثلا تنتكلموا على الرميد، الناس بزاف تيقول لك شحال من واحد ما يستحقش الرميد وخدا الرميد. ملي كنا في ايام الجائحة تيقول لك واحد عنده جوج كراجات وخدا الدعم وانا ما خديتش، انا ما عندي حتى شي حاجه، انا ما عندي حتى حاجه، ما عندي لا خدمة لا دار لا والو، ما خديتش الدعم واحد. اذا باش الدولة تفادى هاد المحاولات ديال الغش، حاولت تاخذ معلومات دقيقة جدا على كل فرد وعلى كل اسره. ومن بعد كيبقى هادشي هذا في واحد القاعدة ديال المعلومات اللي عند الدوله، واللي غتخلق له من بعد واحد الوكالة وطنية للسجلات، هي اللي غتدبر هاد السجلات، وهي اللي غتكون في تواصل مع المواطن، وغتكون تواصل مع جميع المرافق العموميه. واي مؤسسة عموميه غادي تعطي من بعد شي دعم، يكون شي مشروع ديال شي دعم اجتماعي، شي مساعده، اذا غادي تعرف شكون هي الفئة اللي عندها معينة مقصوده والهدف ديالها باش تعطي هذاك الدعم. اذا ملي كنديروا هذا المعرف اللي هو الرقم المدني والاجتماعي، كنعطيوك اذنك ذا الرقم، ذاك الرقم فيه 10 ديال الارقام اللي ما تتعاودش وما تتكررش، عندك غير بوحدك وما يمكنلوش يتزور. يعني خداو جميع التدابير باش يكون داك الشيء دقيق جدا. هاد المعلومات ملي كياخذها في اطار السجل الاجتماعي الموحد، هاد الادارة ملي كتاخذ من عندك هاد المعلومات كتعطيك واحد النقطة ما يسمى بالمؤشر الاجتماعي، كتنقطك. شنو هاد النقطة؟ يعني فينا درجه الفقر راك، واش الفقر رقم 1، واش الفقر رقم 2، واش 3. يعني عندنا واحد المؤشر. ملي غنعطيو واحد الدعم، ملي نكونوا قاصدين الناس اللي ما عندهم ما ياكلوا وما عندهمش دخل وما عندهمش امل في العمل وما عندوش امكانية ديال العمل، اذا خصو واحد الدعم اللي غتكون غنقصدوا هاد الناس. اذا غادي نعرف شي واحد النقطة معينة هي اللي غادي صحاب هاد النقاط، عندنا المرجع ديالهم، عندنا العناوين ديالهم، عندنا رقم التليفون ديالهم، عندنا جميع المعلومات التي تخص بتلك الاسرة ولا ذلك الشخص. اذا كنتصلوا به وتنقولوا له حتى الحساب البنكي كيتعطى كمعلومه باش الا كان كيتحول له هذاك الدعم على الحساب ديالو. اذا هاد المعلومات يردوا بالهم الناس، ما خصهمش يكذبوا فيها، خصهم يكونوا صادقين، حيت حنا كنعاونوا بعضياتنا. ياك نتوما كنتو كتقولوا الناس ما كيستحقوش وخداو، وكونوا صادقين، اللي عنده شي حاجة يقولها باش تكون هاد القاعدة ديال المعلومات تكون صادقة وصافيه، ونشوفوا بصح في الناس. الا كانت مشروع ديال الدعم، جات شي ادارة بغات تعطي شي دعم لواحد الفئه، تكون عارفه راسها كتعطي لهذيك الفئة اللي بصح كتستحق. وراه القانون تيعاقب بغرامه ماليه من 2000 درهم حتى ل 5000 درهم اي شخص يعطي معلومات مزوره.